يونس، اليوم وين راك رايح؟ رايح نصلي الجمعة. اه، ان شاء الله، باذن الله، ان شاء الله ربي يتقبل منك ان شاء الله. واش تطلب من اللي راهم يشوفوا فيك؟ إن شاء الله يدعوا لي دعوة الخير، نعود نقرأ. يدعوا لك دعوة الخير بربي ان شاء الله اليوم وتولي تعرف تقرا باذن الله السميع العليم. الجمهور راه يسال فيا ويسقسي فيا، قال لي يونس شحال في عمره؟ يونس شحال في عمره؟ 9 من الأول وصفر من الآخر. 9 من الاول وصفر من الاخر. معليش، فيها وش من عام زايد؟ 2041. 2014. يونس 2014، تزايد في 2014 مشي في 2041. فيها زايد يونس؟ 2041. شحال في عمرك؟ 9 من الأول وصفر من الآخر. 90 سنة يو 9 سنين. اطلب ربي ان شاء الله، قول لهم يطلبوا لك طلبة دعوة زينة، قول لهم يدعوا لي دعوة زينة هيا. إن شاء الله يدعوا لي دعوة زينة. اليوم بربي ان شاء الله يدعوا لك كاع يدعوا لك دعوة زينة. واش تقول لهم على الاخر؟ راك رايحه؟ نروح. وين؟ نروح نصلي معاكم. تروح تصلي معنا؟ هي. المرأة ما تجوزش المرأة تصلي. عادي. لا لا، مش عادي، المرأة مش عادي. لا لا. شنو normal؟ هي نقول normal. واش قال لك؟ normal. كيفاه normal؟ normal. واش قال لك يا طه؟ انت يا مرأة ما تقدريش تروحي تصلي، ايش بيك؟ عادي، مانيش امرأة. مالا شنو؟ نروح. مالا شنو؟ نروح. طفل ولا؟ نروح. وين تروحي؟ نروح معاك. وين تروحي معايا؟ ما وين تروحي معايا؟ نروح. وين؟ نروح. وين؟ نروح نصلي معاك. وين تصلي الجمعة؟ ما تصلحش المرأة، ما يصليوش الجمعة. عادي عادي نصلي. يا مخلوقة، المرأة ما تصلحش الجمعة. عادي يا. إيه؟ طفلة راه ما تصلحش تروح تصلي الجمعة. تصلح. ما تصلحش. تصلح. هاني قلت لك ما تصلحش يا سيدي. لا. ما تصلحش. نصلي مع. وين تصلي وين؟ نصلي عندكم ما. وين في الجامعة؟ هي. ما تصلحش المرأة تصلي. كيف عرفتيها؟ عرفت ما حرامش. ما حرامش. ندخل ربي سهل. ما يخليكش امام تدخلي. خليني. الامام ما يخليكش تدخلي. يخليني يا. راك رايحه؟ نروح. وين؟ نروح نصلي معاكم ما. تروح تصلي معنا؟ هي. المرأة ما تجوزش المرأة تصلي. عادي. لا لا، مش عادي، المرأة مش عادي. لا لا. شنو normal؟ هي نقول normal. واش قال لك؟ normal. كيفاه normal؟ normal. واش قال لك يا طه؟ انت يا مرأة ما تقدريش تروحي تصلي، ايش عادي بيك؟ يا مانيش امرأة. مالا شنو؟ نروح. مالا شنو؟ نروح. طفل ولا؟ نروح. وين تروحي؟ نروح معاك. وين تروحي معايا؟ ما وين تروحي معايا؟ نروح. وين؟ نروح. وين؟ نروح نصلي معاك. وين تصلي الجمعة؟ ما تصلحش المرأة، ما يصليوش الجمعة. عادي عادي نصلي. يا مخلوقة، المرأة ما تصلحش الجمعة. عادي يا. إيه؟ طفلة راه ما تصلحش تروح تصلي الجمعة. تصلح. ما تصلحش. تصلح. هاني قلت لك ما تصلحش يا سيدي. لا. ما تصلحش. نصلي مع. وين تصلي وين؟ نصلي عندكم ما. وين في الجامعة؟ هي. ما تصلحش المرأة تصلي. كيف عرفتيها؟ عرفت ما حرامش. ما حرامش. ندخل ربي سهل. ما يخليكش امام تدخلي. خليني. الامام ما يخليكش تدخلي. يخليني يا.